الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. نحمده تعالى ونشكره جعل القرآن تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة للعالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. نقرأ درود الشريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دارالعلم مدرسة نمبر 2 كوميلا. التقلية دية حدث اليوم العظيم والرئيس المحترم والضيوف الرئيسي والضيوف الغدور والحضور المحترم. أرجو أن نقبل التحية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها الحاضرون، أريدكم أن أخبركم بشيء عن أهمية القرآن وفضائله. بارك الله وما توفيقي إلا بالله. تعرف القرآن أمامك القرآن ومعنى لغة القرآن. وفي الاصطلاح القرآن هو منزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم والمكتوب بالمصاحف والمنقول عنه